موضوع قناه السويس. طبعا قناه السويس كان ليه امتيازين 1854 و1856. طبعا 1854 اللي هو الامتياز الاول. طبعا الامتياز ده كان لمده 99 سنه من تاريخ افتتاح القناه. خلي بالك هنبدا نعد 99 من تاريخ افتتاح القناه، يعني من ايام اسماعيل لان هيفتتح القناه اسماعيل. 1856 طبعا ده الامتياز الثاني. طبعا دي الشروط المجحفه او الظالمه بالنسبه لمصر. الشروط في ناس كتيره بتعاني منها، والسؤال ده بيجي لك في الامتحان ده على صحه العباره. شروط الامتياز بتاع 1856 ده ظالم لعده اسباب. انا ملخصها لك في 7 اجزاء. اولا نحفر القناه. بعد ما نحفر القناه هنعمل ترعه، هي ترعه الاسماعيليه. هنطلع من الترعه فرعين، فرع الري، فرع للشرب. حلو حلو. اي سفن هتعدي في الترعه او في القناه تدفع رسوم. الرسوم دي اللي هياخدها الشركه. الاراضي بقى اللي هيتعمل عليها المشروع ده كله طبعا هتكون ملك للشركه.